امين. طريق يسوع فيها الخلاص، والرغم من كلام الناس، وانا بيسوع مرفوع الراس، واكليلي دمع في الابديه. يا ريتك تيجي السعديه، نسيني الام البريه، ونقام العالم عليا. أنا ليسوع ويسوع ليا، واترك يسوع ويروح ليمين. ده العالم فاني وكله أنين، يسوع رجايا يا مؤمنين، واكليلي لمح في الأبدية. الله يخليك يا رب.